السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إلى حلقة جديدة من برنامج عدسات سياسية، وهي بعنوان لماذا يحرق المصحف في السويد؟ الآن بعد معركة بوتين في أوكرانيا يحرق المصحف في السويد. شوف السياق والدلالات مهمة يا جماعة. الناس تروح، شوفنا ينتظرون الجمعة مال الخميني وآخر رمضان ويصير تصعيد هنا بفلسطين، وهناك يصير تصعيد بحرق المصحف. اثنيناتهم سياقهم واحد ودلالتهم واحدة، واثنيناتهم يدلون على أن إيران والإخوان والروس ضد الناتو، على أن الإيران والإخوان الإسلاميين يعني السنة جهاديين ولا سياسيين، أن إيران والإخوان وبوتين وجهان لعملة واحدة ضد الناتو. لو بوتين فايت كييف كان صار الأمور صارت أوكي لبوتين تماما، كان اليمين الأوروبي انتشار في أوروبا، وكان بوتين قسم أوروبا على 3 أقسام، قسم عدو 100% وقسم عدو 50-50 وقسم. لكن بوتين خسر المعركة في أوكرانيا، الآن رايح إلى حرب استنزاف. عفونا من بوتين. تعالوا، لماذا يحرق المصحف اليوم؟ يحرق المصحف اليوم هناك لمنع السويد من أن تذهب إلى الناتو مع فنلندا. هاي هي الرسالة لمنع السويد من أن تذهب إلى الناتو. وهاي الكسرة الكبيرة لبوتين أن السويد وفنلندا يروحون إلى الناتو. هذا شمال أوروبا، هم الدول الاسكندنافية، النرويج والدنمارك والسويد، وطبعا فنلندا أيضا كانت وياهم. عرفنا من فنلندا، طبعا الدنمارك والنرويج بالناتو، السويد بس مو بالناتو. والآن تريد تنضم، اقفل الباب عليها، احرق المصحف، جيبوا الإخوان، سووا تظاهرات. اثنيناتهم اليمين المتطرف اللي يحرق المصحف، والإخوان ومن معهم اللي يحتجون على هذا، وجهان لعملة الذهاب إلى انتخابات لمنع السويد من أن تذهب إلى الناتو. هاي الرسالة، هاي الفرضية، هذا هو التفسير مالتي لهذا الموضوع. شايفين؟ فنجي على السياق والدلالة، على نعرف بالضبط احنا وين رايحين. شوف، قبل المعركة مال أوكرانيا صارت احتجاجات وتظاهرات بالسويد نفسها، بالسويد. طبعا عندما أتكلم عن السويد فإننا نتكلم عن عمل إخواني في السويد إلى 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 أيام، زين، إلى أيام. العمل الإخواني بالسويد إلى أيام، يعني صار لهم 3 عقود يشتغلون هناك، وعندهم يعني مؤسسات، ومن أصغر شيء إلى أكبر شيء، وحتى يأخذون من الأموال من دافع الضرائب، وعايشين ومستمرين، ويقولون عندنا 70,000. يعني هم هناك لهم صولة ولهم جولة في هذا الموضوع. الآن جت الحاجة لهم. عبالكم اليمين الأوروبي يريد يقضي على الإخوان، هو ضدهم، لكن هو يحتاجهم حاجة ماسة اليوم، لأن بدونهم ما يقدر يصعد. بدونهم ما يقدر يصعد فوق للانتخابات. فصارت مظاهرات بالسويد قبل فوتة بوتين، كان تحضير، يعني واحد من يقرأ المشهد. قبلها كانت مظاهرات على مود والله أطفال تختطفهم الدولة، ومظاهرات واحتجاجات، وتطلع نساء محجبة وتدعو وتتكلم وما أعرف إيش إلى آخره. اختفت هذه بعد بعد الضربة، بعد ما فات بوتين وانكسار. الآن حرق المصحف، نفس الموضوع، وجهان لعملة واحدة، وبالسويد تحديدا. وعرف الشغل منو قاعد يشتغلها أبو الكرملين، على من يلعب على الإخوان. وطبعا إيران أول واحد أدان العملية مالت حرق المصحف، هي إيران طبعا بالمناسبة، والعراق.
هسه نجي ليش المملكة العربية السعودية ومصر وحتى تركيا ودول مجلس التعاون الخليجي كلها نددت بالحادث واستنكرت، لكن بشكل احتجاج دبلوماسي. هسه نجي ليش المملكة العربية السعودية قامت بهذا الدور. هسه نجي على هذا الموضوع. فقبل حرب بوتين، قبل دخوله وبعد دخوله، كان هناك شغل لتقسيم اوروبا، لاثاره الفوضى في اوروبا. هاي اذا تصاعدت. هسه احنا عندنا ايش عندنا هسه في فرنسا؟ عندنا ماري لوبان ويا ماكرون فازوا بالدوره الاولى مال الانتخابات، و24 بالشهر. اليوم ايش قد؟ اليوم 18 بالشهر، بعد 6 ايام 24 انتخابات الدوره الثانيه. احتمال تفوز لوبان واحتمال يفوز ماكرون. فبالتالي هنا اللهيب ياتي من هنا من فرنسا الى السويد. واذا فرنسا مثلا على سبيل المثال ماري لوبان تريد تقرر، هي والله تقول انا شوف هناك يحرقون المصحف، ولوبان شو تريد يسوي؟ تريد تحضر الحجاب. وهناك قبل معركه بوتين يريدون موضوع الاطفال. كله لعب على اعصاب. ماري لوبان شو تريد؟ تريد تجر فرنسا من الناتو، بعيد عن الناتو وبعيد عن الاتحاد الاوروبي وقريبا من بوتين. بوتينيين، اليمين الاوروبي بوتيني، والاخوان اليوم بوتينيين. تصورون ايران بوتينيه، او ان ايران اليوم مع اليمين الاوروبي وان الاخوان مع اليمين الاوروبي؟ تصورون هم اعداء، هم هذول يسار. الاخوان وايران يسار، مع اليسار الدولي، مع الديمقراطيين يشتغلون. اليوم اليمين الاوروبي ايران وياه، اليمين الاوروبي الاخوان وياه، بوتين مع اليمين الاوروبي. شوف ذولا اشقاء روسيا الثلاثه هناك في اوروبا. شوفوا اليمين وايران والاخوان، شوفوا شلون يشتغلون. حرق المصحف، يحرقون المصحف، يحرقون اعصابك يعني. بس هو الهدف وين؟ الهدف منع السويد من ان تنضم للسويد، ان تنضم للناتو، وجر فرنسا بعيدا عن الناتو. ولكم والله الناتو مو لعب اطفال يا بوتين يا اخوان يا ايران، مو لعب اطفال. وما راح تقدر والله العظيم، حتى لو فازت لوبان بالانتخابات ليطلعوها مثل ما طلعوا عمران خان. وهسه يشوفون زين قراءتي اني للمشهد هالشكل، يحرقون المصحف وتحضرون حجاب. فرنسا تقدر تحضر الحجاب؟ 90 مليون سائح فرنسي بالسنه، كل 90 يعني 90 مليون من السواح اللي يروحون فرنسا هم مسلمين، شلون يحضرون الحجاب؟ هي هسه تراجعت لوبان البارحه تقول والله هذا امر يقره البرلمان ويشرعه البرلمان، يعني مو هي تراجعت في هذا الموضوع. ما تقدر تفتي الخير بين تيار وبين تيار ماكرون، يسقطوها ويطلعوها مثل ما طلعوا عمران خان. لكن شوف ايش يصير. لماذا يتم حرق المصحف في السويد؟ يتم حرق المصحف في السويد لمنع السويد من ان تنضم للناتو. شوف الشغل مال الاخوان وايران وبوتين شلون يصير. يصعدون المساله، وبعدين وين يصعدوها؟ بعدين ينقلوها الى النرويج، والنرويج اوسلو، اتفاق اوسلو. واتفاق اوسلو وين؟ يعني هنا يهيجون الموضوع وين؟ هنا بالقدس بالاقصى، وهي جمعه خامنئي. يعني شوف المشهد شلون يشتغل. شوف الطرف الاخر، المحور الاخر، المعسكرين اليوم الموجوده ايران والاخوان واليمين الاوروبي وبوتين في وادي، واليوم الناتو والدنيا هنا في الوادي الاخر. شوف شلون المعسكرين واضحين في الشغل مالتهم. الله يحرقون المصحف وانتم محروقه اعصابكم على المصحف. ايبا زين. هذا الشغل اللي قاعد يجري الان في اوروبا هو رد، او هو مدد. هو رد وبنفس الوقت هو مدد لبوتين اللي يشير الى انه هو سينتصر في هذه المعركه. يقول للمستشار النمساوي سأنتصر في هذه المعركة. يقول كان الكلام صريح وقاسي ومودي، يقول له سأنتصر في هذه المعركة. شوف وهم يعني خسروا المعركة الأولى مال لوي الذراع، انكسر ذراعهم ورجعوا إلى معركة استنزاف طويلة الأمد بالمناسبة، منها إلى التجديد النصفي إلى إشعار آخر. هسه نشوف معركة أوكرانيا وين راح تروح بيهم الفندية. زين. فمع لوبان اشتغل حرق المصحف. والله حضر حجاب وحرق قرآن
احرق قرآن واحضر حجاب لمنع الناتو، لضرب الناتو في داخل أوروبا. لكن فاتت عليك يا بوتين، والله فاتك القطار يا بوتين، صدق فاتك القطار كما فات الإخوان وكما فات إيران أيضا. لازم تكون فاتكم القطار، راح وأنتم ما ركبتوا به وصوصكم وآخلوا منك يا بوتين. لو أنت ما داخل أوكرانيا ومتعاون ويا بايدن أو ويا الناتو إيش فايت لك؟ لو إيران ما فايتة بالعراق ومتعاونة ويا السعودية إيش فايت لها؟ لكن لكل شيء آفة من جنسه، حتى الحديد سطع عليه المبرد. ذولا أصحاب نظرية الحتميات التاريخية، الحتميات ماكو مطلقة، احنا سننتصر. بوتين يقول سننتصر، الإخوان يقولون سننتصر، إيران يقولون سننتصر. لماذا يقولون سننتصر؟ لأنه عقليتهم مبنية على الحتميات التاريخية أننا سننتصر، لأنهم لا يعرفون المستقبل فينطحون الجدار. هؤلاء هم الذين الآن يحتفلون أو يحتجون على متحرق المصحف. لا، هم يريدون يحرقون الناتو، ما يريدون يحرقون المصحف. يريدون شو يسوون؟ يحرقون الناتو، يريدون ينصرون بوتين. قبل 9 مايو يريد يعلن اتحاده مع بيلاروسيا، ويريد يعلن نصره في بعد ما ياخذ اقليم الدنباس. هاي القصه. لماذا يحرق المصحف؟ لانه تهيئ للاحتفال، احتفال بوتين في 9 مايو، واحتفال ايران انها هم تحتفل، والاخوان اللي خسروا الشرق الاوسط يريدون هناك يروحون يشتغلون. ستاتيكم يعني، ستبدي لك الايام ما كنت جاهلا وياتيك بالاخبار بل لم تزودي. هذا هو الموجز، فاصل ونواصل. اهلا بكم من جديد. اذا حرق المصحف في السويد، حظر الحجاب في فرنسا، والرد عليها طبعا وجهان لعمله واحده. زين، ولها علاقه بروسيا ومعركه اوكرانيا وما يدبره بوتين في هذا المشهد. زين، يعني الاخوان وروسيا وايران يعملون، يعني اشقاء روسيا الثلاث ذولا اليوم صاروا. تعرفون الهدف مال ايران شنو؟ بقاء النظام. الهدف مال الاخوان شنو؟ بقاء الحزب. مو مساله دين، بقاء النظام هنا عند ايران وبقاء الحزب عند الاخوان. ولذلك مثلا يعني انت شوف، انت اهم شيء يبقى الحزب. ويا اليسار اروح، ويا اليمين اروح، ويا الشمال اروح، ويا الجنوب اروح، اهم شيء بقاء الحزب. هذا هو هدف الاخوان، ونفس الشيء هذا هدف ايران. اليوم يحتاجون اليمين، اهلا باليمين، رغم انهم اعداء مع اليمين، لكن اليمين لن يقضي على الاخوان في اوروبا، ولن يقضي على ايران في اوروبا. يحتاجهم على مود يصعد انتخابات. شلون يقضي عليهم؟ هم هذول الماده مالته، الاشتعال مالته، هم هذول شلون يقضي عليهم؟ زين، ولذلك يجب ان لا تذهب اوروبا الى هذا اليمين الذي يدفعها بعيدا عن الناتو او بعيدا عن هذا النظام الدولي. شايف الشغل شلون يصير؟ والثورات الملونه يريد بوتين يبديها اول ما يبديها باوروبا. وده يحكي، هو ده يقول هاي العقوبات اللي صارت علينا صحيح قاسيه، لكن اثرها بدا على اوروبا. هو ايش ده يحكي؟ وده يحكي منا الى نهايه الصيف شوف شو يصير. هو ايش يفكر بوتين؟ زين، شلون هسه نقول اليمين والاخوان وجهان لعمله واحده، مثل ما كان بن لادن والمحافظون الجدد في 11/9 وجهان لعمله واحده. نفس الشيء مثل منصور بن هذا شو اسمه، منصور عباس الاخوان في فلسطين ونتنياهو وجهان لعمله واحده، وجاء تحالف مع بنيت على مود يسقط نتنياهو. نفس الشيء، نفس المعادله. زين، نفس المعادله. زين، لأن اليمين السويدي يحتاج الإخوان لكي يحشد جمهوره للصعود، لأنه هدف الإخوان هو هنا، وهدف اليمين هو هنا، هدف يعني خلق أزمة سياسية تقود إلى انتخابات يفوز بها اليمين ويقطعون طريقه أمام الناتو أو أمام الدخول إلى الناتو. هاي الفكرة الكبرى اللي أنا أطرحها وهذا هو هدف بوتين. بوتين يرقص له بشفيتين، مو بشفيه واحده. شايفين شلون؟ لو بان ضد الناتو
والسويد اليمين السويدي ايضا ضد الناتو. شريد بوتين بعد يرقص لها يعني مساعدة البيت على الشطين في فرنسا وفي السويد. لكن والله هذا الشغل صعب شاق جدا ما يقدرون عليه. كل عام اقرا المشهد شوف شلون، وبعدين يروحون نشوف شو يقدرون يسوون بالنرويج. عندهم هناك وجود عربي واسلامي، وهاي النرويج صاحبة اوسلو، وشلون ندمر اوسلو ونجيب هو جماعة خامنئي. هاي زين. اذن هناك تحالف روسي اخواني ايراني مع اليمين الاوروبي ضد الناتو. هاي القصة مال حرق المصحف. لماذا يحرق المصحف؟ لأن هناك تحالف روسي إخواني إيراني مع اليمين الأوروبي ضد الناتو. تقدر أوروبا الآن من خلال هاي الحرب الموجودة في أوكرانيا تخلي اليمين يصعد؟ أنا لا أعتقد ذلك. لو ما صار الحرب كان يقدر بوتين احتمال يصير. لو فايت بوتين وماخذ كييف كان يسوي ثورات في كل دول أوروبا، في دول القلب ما حد يقدر يفتل الخيط مع الناتو. رايحين على الشمال الأوروبي والله بيها السويد وفنلندا. شوف شلون يشتغل بوتين. زين. إذن هذه فوضى روسية، حرق المصحف، موضوع الأطفال قبل الضربة مال أوكرانيا، حظر الحجاب في فرنسا، وهذا موضوع الطاقة والنفط والغاز. هاي فوضى روسية تدق أبواب أوروبا، وعلى أوروبا أن تستعد. هاي معركة بوتين في أوروبا، والإخوان جاهزين، وإيران جاهزة، واليمين الأوروبي جاهز. بوتين يشتغل بهذه الطريقة، بس ما راح يقدر لأن القطار فاته. شوف نجي على نقطة مهمة كلش. شوف أول من أدان حرق المصحف كانت إيران ثم العراق، حتى الصدر صعد على المشهد في هذا الموضوع، ثم ردت السعودية ودول الخليج ومصر وحتى تركيا. لماذا ردت السعودية؟ شوف هذا أمر مهم كلش. السعودية طبعا العالم الشتم عليها من 100 سنة وجاي، وهي الوحيدة الصح والكلها غلط. البقية إخوان وإيران وقوميين عرب وبطيخ شنو، وهذول الشعيط ومعيط وجرار الخيط يحشون على السعودية، والسعودية ما شيء. اليوم يحرق مصحف، أول شيء إيران تستنكر وتستدعي السفير وتضرب وتروح وتجي. ليش السعودية ردت؟ هاي معركة مع إيران، ومعركة مع الإخوان هناك، إخوان اللي خسروا الشرق الأوسط، خسروا مصر وخسروا تونس وخسروا المنطقة وراحوا هناك، وخسروا دول القلب في أوروبا، فرنسا ولا ألمانيا ولا بريطانيا، راحوا للشمال الأوروبي للدول الاسكندنافية. الإخوان هناك راحوا بس بعد ما راحوا للقطب الشمالي. يتكلم بوتين على معركة القطب الشمالي. زين. أول ما أدان شوف ليش ردت المملكة العربية السعودية؟ لأنه إذا ما ردت المملكة العربية السعودية يجيب ليل وخذ عتابة على حكي الإخوان وحكي إيران وحكي عوامل الفوضى شحيط ومحيط الجرار الخيط، أن المملكة العربية السعودية باعت القضية وباعت الدين وباعت هالشكل يحشوا عن المملكة العربية السعودية. زين. هالشكل يحشوا عن المملكة العربية السعودية. زين. السعودية ردت على إيران. شلون إيران راحت على الصين، السعودية راحت على الصين. هذا شغل دول. ما أعطت فرصة للإسلاميين أن يحشون على المملكة العربية السعودية، وبيان احتجاج دبلوماسي. هذا هو الاحتجاج الصحيح مال الدول، مو تروح تحرق سيارة وتسوي عنف. المصحف لا يدعو إلى العنف، وحرق السيارة ليست من مسائل المصحف، وإنما احتجاج دبلوماسي. تحتاج أنت في هذه بطريقة دبلوماسية، وليس بحرق سيارات وعنف واضطراب واقطع عن الناتو. زين. شوف هذا الاحتجاج الدبلوماسي السعودي. زين. دول الخليج، المملكة العربية السعودية، مصر، تركيا، كلهم ردوا على ايش؟ انه هاي يلعبون هناك، مثل ما يلعبون هنا بالاقصى. ايضا صار احتجاج كبير على موضوع الاقتحامات مال الاقصى. هناك صار احتجاج على حرق المصحف في هذا الموضوع. معركة
فأنت تديرها دبلوماسيا، تديرها بالعلاقات الدولية، بس الجماعة يروحون على فوضى، اضرب، احرق، فجر، جيب، ودي على مديران تبقى بالشرق الأوسط، وبوتين يفوت على أوروبا. والمعركة ماشية بالعكس، لكن هم يريدون هيك، والإعلام هسه يشتغل بهذه الطريقة. زين. إذا شوفوا، أقول لكم بالآخر شيء، حتى لو فازت لوبان لن تستطيع أن تفعل شيئا، ستخرج كما خرج عمران خان. لا يستطيع أي سياسي أوروبي أن يأخذ موقف ضد الاتحاد الأوروبي، دول القلب مال الاتحاد الأوروبي، لا يستطيع. زين. الناتو يعني أكبر لعبة دولية، أكبر معسكر عسكري وسياسي واقتصادي في العالم. هذا مو لعب أطفال، والله أمنع السويد، والله أسحب فرنسا. زين. فهاي الفكرة، فكرة الإسلامويين، هاي مال داعش والقاعدة والإخوان، فكرة العنف، فكرة العمل ضد الدولة. هناك نقلوها هناك، تصوروا، ضد الدولة المدنية، هناك نقلوها. تصوروا عندهم قدرة على أن يشتغلون. شوف، ويجي بوتين يستفيد من عندهم، تجي إيران تستفيد من عندهم. ضد من؟ ضد الناتو، ضد النظام الدولي. شوف شلون يجتمعون، محور روسيا إيران الصين. شوف والله الصين أنا ما عندي معلومات عنها أن يشتغلون وياهم. زين. هنا الإخوان ذيل لإيران، وإيران ذيل لروسيا. شوف، ذيل إلى ذيل، ما شاء الله، يشتغلون هناك في أوروبا. والله هذه يحتاجون على حرق المصحف، وهناك يحتاجون على اقتحام الأقصى، وهناك يحتاجون على فرض الحجاب، على حظر الحجاب. زين. إذن هاي هي القصة. لماذا يحرق المصحف في السويد؟ يحرق المصحف في السويد لمنع السويد من الانضمام للناتو. ولماذا تريد حظر الحجاب لوبان في فرنسا؟ لسحب فرنسا بعيدا عن الناتو. لماذا؟ لكي ينتصر بوتين في هذه المعركة التي خسرها بوتين في أول 3 أيام ولن يربحها. هذا كل ما لدي اليوم. ألقاكم في الحلقة القادمة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.